Tuyau. شوف هاكا راني كنتمشى بها، تمشيت واحد المده، ها هاكا ال tuyau هذا قاصح، انت شوف la pression قاصح، ها هو عامر بالنفس كما يقولوا. وحتى التحتاني تاع واحد ال retour في الاخر حتى هو قاصح، هو التحتاني حتى هو بحالو، حتى هو قاصح منفوخ كما يقولوا. ياك ما راك سميتو كما يقولوا يكون راه فيها la pression. قالك نهار جبت هنا حليت هنا شويه، راه بقات فيها شويه تاع النفس، شويه تاع النفس. هاني غادي نحلها، تسمع اسمع واسمع معايا، كنحل ال bouchon هنا واحد المسافه غتسمع بش بس مجهده. ياك ما راك عليها joint cuirassé. كان المشكل غادي نسافر بها، نخرج بها، نمشي بها لاسبانيا. واش بالك في هذه القضيه هذه؟ يويو انغميس، واش عادي ولا ماشي عادي؟